ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا